مشاهدي قناة شعب، قناة شوف تيفي، مرحبا بكم في البث المباشر مباشرة من مدينة المحمدية. كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، حنا كنتواجدوا بالقلب ديال الجوطيه، نقدروا نقولوا الجوطيه اللي ما كتخواش من الناس، الجوطيه اللي ديما الناس كيجيو كيتقداو منها، الجوطيه اللي ديما الناس كيجيو لهاد البلاصة هادي. فانتم اليوم كتشوفوا معنا الجوطيه خاوية، الجوطيه في واحد المشهد اللي غير مسبوق، ما عرفتش فين لكم شفتوا الجوطيه في هاد الحالة هادي ولا لا. فهذه هي الجوطيه، هانتم كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، لا طيرا يطير ولا انسانا يسير هنا بشوارع مدينة الزهور، مدينة المحمدية. فكما كتشوفوا معنا مشاهدي قناة الشعب، قناة شوف تيفي، يعني كيف ما قلنا ان الدنيا خاوية. هاد البلاصة هادي اللي كانت ما كتخواش من الناس، بزاف ديال الناس كيجيو هنا كيتقداو، بزاف ديال الناس كيجيو هنا باش انهم يعني يتقداو وكيبغيو يقضيو الحاجيات ديالهم. فهاد الجوطيه هادي كنشوفوا اليوم ان الجوطيه خاوية من الناس، ما فيها حتى شي واحد، عدد قليل ديال الناس اللي نقدروا نقولوا انهم جاو هنا الجوطيه في مدينة المحمدية. كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، لا بياع وشرايه ولا زبناء، حتى واحد ما كاين هنا في هاد البلاصة هادي. فبقاو معنا دابا غادي ندخلوا للسوق ديال الدبان. كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، هذا هو سوق الدبان اللي كما قلنا غادي ندخلوا ليه، كيتباع فيه البال والسلعه القديمة. فغادي ندخلوا من بعد ما هنا كما كتشوفوا المحلات كلشي ساد. اليوم الخميس، اليوم الرابع بعد عيد الاضحى. فدابا غادي نشوفوا، بقاو معنا باش اننا غادي نوريوكم يعني كيف ما قلنا سوق الدبان، وتشوفوا الاجواء في سوق الدبان، اش واقع في سوق الدبان. يعني كيف ما قلنا هذا السوق هذا اللي كيتباع فيه كلشي قديم، الهوشه كيف ما كنقولوا حنايا، كتلقى اي حاجة بدرهم، 2 دراهم، 10 ريال. فهانتوما كيف ما كنتم معنا مشاهدينا الكرام، يعني على ما اظن يقدر يكون بعض الناس، يعني هانتوما يعني التجار، القلة ديال الناس اللي خدامين، عدد قليل ديال الناس اللي جاو. هانتوما كتشوفوا يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا ومتابعينا، اليوم يعني سوق الدبان خاوي حتى هو، يعني كتشوفوا معنا من غير طراكس اللي كتنقي هذا الزبل هذا. اللي تحية خاصة الناس المسؤولين ديال جماعة المحمدية اللي نقدروا نقولوا انهم تحركوا بعد عناء طويل. انتم كتشوفوا سوق الدبان خاوي، يعني ما كاين حتى شي واحد في سوق الدبان هنا، لا طيرا يطير ولا انسان يسير. انتم هذا هو سوق الدبان، اي حاجة بغيتوها كتلقاوها هنا. باش تخيلوا معايا الاخوان، هنا راه الدواء كيتباع، هادي راه ما خاصناش نقولوها، ولا باش نوهوا المواطنين، ما غاديش نلوموا داك اللي كيبيع اكثر ما غنلوموا داك اللي كيشري. فتخيل معايا ان دوليبران ديال الساشيات او بزاف ديال رينوميسين وداك الشيء كتباعوا الشمس النهار كله، هي الشمس كيبيعوا فيها. فنحداو ريوسنا ونعرفوا شنو كنديروا الاخوان، ما نبقاوش غير اللي كانت ناخذوها، ما نبقاوش نقلبوا على الهوته. ها انتم اللي قلنا ها الدول، يعني ما نبقاوش نقلبوا على الهوته كيف ما قلنا، ما نبقاوش نقلبوا على اللي رخيصة نمشيو ندخلوا ناخذوها ونحطوا في يدينا. فنحاولوا اننا صحتنا راهي الاولى الاخوان، راه ما يمكنش ان بنادم كياكل الدواء نهار كله هي كتضرب فيه الشمس وواخذو حتى هو بدرهم ولا ب10 ريال ولا 2 دراهم الحبة. فالله يحضر السلامة. فهانتوما كما كتشوفوا سوق الدبان خاوي، لا طيرا يطير ولا انسانا يسير، ما كاين حتى شي واحد هنا. نحاولوا نهبطوا لجهة الخضاره حتى هما ونشوفوا، يعني راه خاوية الدنيا والو، يعني راه خاوية الدنيا، ما كاين حتى شي واحد هنا. فين مشاو الناس؟ واش نقدروا نقولوا ان ساكنة مدينة المحمدية كلهم مسافرين؟ واش نقدروا نقولوا ان الحوانت يعني غير تيكونوا فيها غير الناس الامازيغ اللي نقدروا نقولوا في العيد كيمشيو كيسافروا كيسدوا الحوانت ديالهم؟ يعني هذه كلها تساؤلات غنطرحوها، ما عرفناش شنو هي الاجابة عليها. فانتم كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، الجوطيه خاوية، فين هما موالين الحوانت؟ فين هما التجار؟ اللي بغى يتقدى فين غيمشي؟ الله اعلم. ها انتم الاخوان، تما الخضاره الاخوان راه كلشي ساد، تما الخضاره راه كلشي ساد الاخوان. ها انتم كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، هادو هما خضاره. انا راه موالف كتلقى ما كتلقاش منين دوز هنا في هاد البلاصة. ها انتم الاخوان، هنا راه كاين شوية الخضاره، عدد قليل ديال الناس. راه كما قلنا هنا موالف ما كتلقاش بلاصتك، ما كتلقاش منين دوز، الدنيا عامرة بالناس. انتم هنا خاوية دابا الدنيا، يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا مباشرة من مدينة المحمدية. هذه الجوطيه، اشهر سويقه كاينه في المحمدية هي هذه. هانتوما كما كتشوفوا عدد كبير ديال الناس. دابا غادي ندوروا لجهة صحاب العطاره اللي كيبيعوا الفوقيات، يعني القيصريه كيف ما كنقولوا حنا نديوكم ليها. القيصريه خاوية الاخوان. ها انتم كما كتشوفوا القيصريه لا طيرا يطير ولا انسانا يسير. ها انتم العطاره سادين، كلشي ساد، فين مشاو الناس الله اعلم. يعني ها انتم كما كتشوفوا هذه مدينة المحمدية، مدينة الزهور. فهذه البلاصة ديال الحلاقة كيف ما كنقولوا حنايا، الطباله والغياطه تا هما سادين، كلشي ساد، كلشي ساد، الجوطيه ساده الاخوان. دابا نحاولوا ندخلوا درب دوشمان، فبقاو معنا، غنحاولوا ندخلوا دابا لدرب دوشمان ونشوفوا. يعني راه والو، ما تلقاش بلاصتك، كلشي ساد في هاد البلاصة هادي. ها انتم كما كتشوفوا معايا، لا طيرا يطير ولا انسانا يسير هنا بشوارع مدينة المحمدية. الدنيا خاوية خاوية، يعني من غير هنايا اصحاب يعني مولي ال dessert هما اللي حالين هنايا، يعني بائعي ديال الفواكه هما اللي كاينين، النساء ديال الموقف اللي الله يسهل عليهم مساكن. يعني باش كتشوف ان النساء ديال الموقف مساكن مخلين يعني بزاف ديال الحوايج معايا، الا ندعيو مع هاد الناس هادو الله يدير لهم الشاويل ديال الخير. يعني ها انتوما يعني كيف ما كتشوفوا معنا مشاهدينا ومشاهدينا، يعني خاوية الدنيا، خاوية خاوية الدنيا الاخوة، راه والو، ما كاين حتى شي واحد، رواج قليل، حركة قليله، كلشي باقي ناعس، التجار باقي ما حلوش، لا طيرا يطير كيف ما قلنا ولا انسانا يسير هنا بشوارع مدينة الزهور. يعني انتم كيف ما كتشوفوا الدنيا خاوية. هذه مدينة المحمدية. ما كنتمنى انكم تخلونا في التعاليق وتقولوا لنا واش فايت لكم جيتوا زرتوا مدينة الزهور، واش فايت لكم جيتوا شفتوا مدينة المحمدية ولا لا. فمدينه المحمدية اللي كتعتبر من بين اجمل المدن رغم بعض المعاناة اللي فيها، هي الازبال، الكلاب الضالة، بزاف ديال الحوايج، الى انها كتبقى مدينة زوينة، مدينة ولافه. مدينة المحمدية ما كاينش شي واحد اللي جا دخل ليها وبغى يخرج منها، ما كاينش شي واحد جا دخل ليها وما ولفهاش. فها انتم كيف ما كتشوفوا دابا مالي البيض، مالي البيض تا هما سادين. ها انتم الاخوان، اي والو، حركة ضعيفة الاخوان كما كتشوفوا. يعني شي ملي كتشوف السيارات غادي بسرعة في هاد البلاصة هادي، عرف الدنيا خاوية. يعني موالي الحوان سادين، الكزاره سادين، يعني كلشي ساد، كلشي ساد. يعني هانتوما العطاره تا هما سادين، القلة القليلة ديال الناس اللي حالين الاخوان، القلة كتلقى يعني اما موالي الدجاج وداك الشيء راه باقي ما حلوش، حنا كنتظروا. الى هنا مشاهدي قناة الشعب، قناة شوف تيفي، غنكتفيو بهذا القدر، على امل نلقاكم بث مباشر اخر. شكرا والى اللقاء.